السلام عليكم، ازول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم toujours بجديد. قبل ما نبداو مع جديد، نشكر toujours المتابعين الاوفياء اللي راهم toujours مابونين معنا، اللي راهم toujours ينكوراجيو فينا. رانا نقراو كل كبيرة وكل صغيره. اليوم راح نسرق لكم واحد الفيديو خفيف خفيف وظريف. لعلمكم ان هذه الغرفة غرفة من صنع محلات اثاث ثقة، واللي سميناها غرفة نوم الثقه، la chambre الثقه. la chambre هذه اللي كما يقول لك شابه شابه بزاف، simple، حاجة ما شاء الله، la finition. قبل ما نبدا نوصف لكم ال chambre، راح نشكر حمزه، خونا حمزة اللي حاكم les ateliers تاع اثاث الثقه. نبدا بهذه اللمحه الخفيفة ونعطيكم تفاصيل تاعها. نبدا لكم ب la garde-robe تاعها. la garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 40، 2 متر و40، 3 portes coulissantes. حاب يقول حاجة ما شاء الله. Le bois تاعها bois rouge في ال premier. حاب يقول حاجة اللي تبيع روحها ولي bien finie. نبدا لكم côté gauche. côté gauche اللي فيها ربع دفات وخمسة من تحت، واحدة زوج ثلاثة اربعة والخمسة من تحت. حاجة اللي تفرح بها كما يقول لك العروسه، ترفد لها القش ما شاء الله. côté droite كمثله وكذلك فيها ربع دفات والخمسة من تحت، واحدة زوج ثلاثة اربعة خمسه. la finition تاعها bien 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 finie. نروحوا لل milieu، نروحوا لل milieu تاعها. ال milieu تاعها اللي خدمنا هذه الخطرة large بزاف. حاب يقول يرفد القش للمراة، حاجة ما شاء الله. شوف ال large تاعها فيها تفوت 80 سنتيم. حاب يقول la gabarit تاعها كبيره، وعندكم دفة هنايا. نروحوا l'encadrement تاعها على برا. l'encadrement خدمنا لكم هنا miroir teinté bien fini، ودرنا لكم هنا design. وهذه la chambre باش يكون لكم هي الاولى من نوعها. حاب يقول حصريه، مازال فيها la finition، مازال فيها ديكور جديد. هذه la chambre اللي راح تكون واجدة منا على 15 يوم. نروحوا دوكا كيما قلت لكم encadrement. عندكم هنا التاج تاعها من الفوق، شوف التاج تاعها، ودرنا لكم هنا زوج عرصات les côtés كيما راح تشوفها في اللي راح تشوفها في la coiffeuse وراح تشوفها في la garde-robe. والتحت عندكم من تحت عالية على الارض عند شماخ في غازال. نروحوا les tables de nuit تاعها. les tables de nuit تاعها اللي خدمت جات حاجة simple ما شاء الله. شو table de nuit تاعها؟ table de nuit تاعها pied gazelle. عندكم هنايا rail glissante، tiroir حاب يقول كامل glissante، ومن الفوق عندكم faux marbre، قاعدة بال marbre، faux marbre. نروحوا la coiffeuse تاعها. le lit تاعها ونخلي لكم مفاجاة كبيره. la coiffeuse تاعها اللي درنا لكم هنايا 3 miroirs ovales plus deux poteaux لهنايا. حاب يقول هادو مع عرصات اللي عندهم ديكور كيما le lit ولا la garde-robe. درنا لكم هنايا deux tiroirs maquillage، وفيها toujours ربعه les tiroirs glissantes. حاب يقول ودرنا لكم هنا un motif اللي زاد لها كيما يقول لك بها la chambre، مع toujours le faux marbre تاعنا، القاعدة هذه اللي تجي بال marbre. هذه la chambre اللي خدمنا لكم les pieds تاعها gazelle، les quatre pieds تاعها gazelle. شو la finition ما شاء الله. هذه toujours من صنع محل الثقه. نولي le lit تاعها اللي راهو داير المفاجاة من العيار الثقيل، ومازال فيه تشباح، مازال فيه décoration. Le lit تاعها نبدا لكم ب le grand dossier. Le grand dossier تاعها اللي درنا لكم ال motif كيما la garde-robe، درنا لكم ال motif لهنا، درنا لكم capitonnage تاعها في ال gris، خرجت ما شاء الله تحفة. وهنا درنا لكم هنا خفافل تاع النحاس خرجوا ثاني باهيين. Toujours كيما قلت لكم فيها هنا زوج عرصات. حب يقول اللي عطاه الشباح le lit تاعنا. Le petit dossier تاعنا، le petit dossier تاعنا لي toujours capitonné في l'antitache، حاجة gonflée، حاجة ما شاء الله bien finie، toujours بالقفافل تاع نحاس و la finition تزواق تاعها كيما le lit le grand dossier ولا la garde-robe تاعها. واش راح نقول لكم؟ Le lit تاعها اللي فيه متر و60 على متر و90، الطول تاعو متر و90 والعرض تاعو متر و60. وفي الاخر واش نقول لكم، بارك الله فيكم. هذه جبنا لكم غير باش نقول لكم باللي ان في اثاث ثقة واش طلبتوا لنا رانا وفينا بالعهد تاعنا. اللي كانوا يقولوا لنا les chambres pied gazelle، chambre pied gazelle، هذه ال chambre هي la gazelle، بصح سميناها الثقة parce que مصنوعة هنا في محلات اثاث ثقه. في الاخر نشكركم على المتابعه، كثر خيركم، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime. اخر كلام، سلام.